الحمد لله بس عدت. احنا دايما كده الماتش دايما عدت. هي لازم تيجي من معاناه. الماتش اللهم صل على النبي. ولادك يا مصر الحمد لله تعادل مثير مع ايران، والحمد لله الجون اتلغى في اخر لحظه. مبروك الف مليون مبروك لمصر. صعود في المركز الثاني بس حاجه جميله. ايه رايك في تعادل مصر النهارده؟ الف مبروك لمصر. ايه رايك في تعادل مصر النهارده؟ بيبقى محترم. رايك في تعادل مصر النهارده وصعود في المركز الثاني؟ الحمد لله، يعني الماتش كان صعب بس الحمد لله قدرنا نكسب وان شاء الله جاهز. لا تعادل بقى وصعود في مركز ثاني. ايه رايك في التعادل النهارده وصعود في المركز الثاني؟ الحمد لله اللي احنا صعدنا مركز ثاني وباذن الله يعني هنصعد جميلة. ربع النهائي. اساسي قلبك وقف بعد الجول. ده اساسي بس الحمد لله ما تطرمي كده كده بقى يعني التفاهم. الحمد لله. مصر الف مبروك. رايكم في التعادل النهارده والتاهل في المركز الثاني؟ لا كان حلو، كان ماتش حلو بس لعب وحش قوي في الشوط الاول. عدت بقى عدت على خير. قلقت زعلت انت بعد الجول اللي دخل فينا في الاخر. الحمد لله اتلغى. ده كانت حاجه صعبه بس اصعب ماتش في البطوله. الحمد لله. بس عدت. احنا دايما كده الماتش دايما هي لازم تيجي من معاناه. الماتش الثالث لازم تجيب. رايك في المباراه النهارده والتصويت المركز الثاني؟ لا الحمد لله كان ماتش كويس وان شاء الله الماتش اللي جاي نصعد يعني. شايف ان احنا ضيعنا المركز الاول من ايدينا؟ احنا عايزين نضيع. الحمد لله انه ضاع. الحمد لله انه ضاع. ليه؟ مش عارف كنا هنقابل يا جنوبية كوريا سنغال. ممكن طبعا مع السنغال. انت مبسوط؟ استراليا زي العسل. الحمد لله. رضا. حبيبي مبروك لمصر. ماتش صعب النهارده وتواجد في المركز الثاني بعد مشقه. حبيبي الحمد لله الحمد لله. شايف الماتش النهارده ازاي؟ والله احنا نستاهل الفوز بس التغييرات اللي مش كانت كويسه. هتبقى قفله وحشه هو بعد الجول اللي دخل في الاخر ده، بس ربنا ستر. التغييرات مش كويسه، المفروض محمد صلاح ما يطلعش. هي حصل شويه حاجات كده بس الحمد لله عدي. والربع ساعه الاخيره لاعبين دفاع ومضغوطين، كان المفروض احنا نكسب. ربنا اراد ان الناس دي ما تروحش زعلانه. الحمد لله الحمد لله. الف مبروك النهارده لمصر. الله يبارك فيك. حاجه جميله قوي ان احنا نصعد طبعا المركز صعدنا الثاني بعد مشقه. يعني قلنا الاول كده ان شاء الله. لا كده الثاني. الحمد لله الحمد لله. ثاني احسن، ثاني اول ثالث المهم نصعد. كان نسعد الحمد لله. الحمد لله يا حبيبي. مبروك النهارده الاهل بطلوع الروح بعد سهر كبير النهارده والله للناس. العظيم اخر 10 دقايق دول كانوا موت. كانت تبقى قفله وحشه. انا ثالث ولا فرنسا وانا مش عايز العب فرنسا. ونطلع بقى، لكن انت دلوقتي الحمد لله تاني وهتلعب يوم الجمعه مع استراليا اسهل من كوريا كمان. يا عم استراليا دي جميله قوي. هاتوا لنا استراليا بقى. لا، اي نعم هنلعب الارجنتين بعدها تقريبا. يا عم عادي بقى. بص عادي. انت توصل ل 16 بقى ما حدش. الحمد لله الحمد لله الف مبروك. الحمد لله الله يبارك فيك. الف مبروك النهارده لمصر. الله يبارك فيك يا معلم. الله يبارك فيك. الماتش ازاي النهارده؟ الحمد لله اللي احنا صعدنا بس احنا صعبنا الماتش على نفسنا شويه. حصل شو فعلا بس كانت تبقى قفله وحشه هو بعد الجون اللي دخل في لا الحمد لله كابتن حسام حسن تعب وربنا كرمنا الحمد لله. الحمد لله ربنا اراد ان الناس دي ما تروحش النهارده زعلانه. طبعا ضاع المصريين والله. بص احلى فرح احلى فرح. مبروك. مبروك. فرحان لمصر. فرحان طبعا ان هي ساعدت. فرحان وكنت هتزعل لو كنا النهارده خسرنا. طبعا. الف مبروك. اللهم صل على النبي. ولادك يا مصر حلوين قوي. مبروك النهارده تعادل بعد مشقه. والله ده ماتش غريب. كانت هتبقى قفله وحشه قوي. والله ده حقيقي. الحمد لله دعوات المصريين النهارده جابت نتيجه. ده حقيقي. انما النهارده ما لعبناش كوره بس لعبنا النهارده دعوات المصريين. لا البدايه كانت حلوه. احنا كنا ماسكين كوره بس جت في الاخر واصابه فتوح اثرت علينا في الاخر. بدايه المباراه كانت حاجه حلوه قوي بس بعد كده ريحنا شويه. الحمد لله. الحمد لله. المهم ان احنا صعدنا والمهم تاهلنا. الحاجه الوحيده اللي زي الزفت في الماتش تبديل زيكو بس. الناس قبل الجون اللي دخل فينا في الاخر كانت زعلانه بتقول حرام ما نصعدش اول، بس بعد ما الجون اتلغى بوسنا ايدينا وش وظهر ان احنا صعدنا تاني. الحمد لله بلدنا من فرنسا. الحمد لله. مبروك.